السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ميتسمي ايكونومي جيستيون. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. بعد ما كنا درنا في لابارتي الاولى فاش دوينا على لي بروفيزيون، دوينا على واحد لانتروداكسيون جينيرال. في لابارتي الثانيه درنا لا بروفيزيون سور لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل. اليوم ان شاء الله نحاولوا ندويو في لابارتي الثالثه على بروفيزيون سور لي ستوك. كما كتلاحظوا بدينا ديريكتومون بلونجسترومون كونطابل حيت هو اللي مهم بزاف. يعني نحاولوا نشرحوا شنو هي لا بروفيزيون سور لو ستوك او لي ستوك. يعني مثلا انا عندي واحد ستوك دو مارشانديز، في البدايه د العام كندير واحد دي بروبابيليتي و دي استيماسيون، كنقولها شحال نقدر نخسر في الستوك ديالي حتى لنهايه داك العام. يعني مفهومه، كنت مثلا عندي ستوك ديال التلافز مثلا ولا الثلاجات مثلا كنقول غادي يخسروا لي واحد جوج ثلاجات. هذا غير مجرد واحد التوقع، هذه كتسمى اون بروفيزيون، يعني باين. لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال، يعني دائما كما لاحظتوا اللي مازال ما تفرجش في لا ريغولاريزاسيون دي ستوك غادي نحطها في لا ديسكريبسيون، لا بارتي الاولى ولا بارتي الثانيه. يعني ضروري خصني نقرا لا ريغولاريزاسيون دي ستوك، عاد نجي ندير لي بروفيزيون سور لو ستوك. يعني ضروري خص تكونوا قاريين داك الدرس ديال لا ريغولاريزاسيون دي ستوك اللي كنا درناه في اول فيديو. كونستاتاسيون دي ستوك فينال غادي نديروها في 31 12 في اخر في النهايه ديال السنه. كنديبيتيو لو كونت مارشانديز او لا ماتيير بروميير او لا برودوي فينال على حسب الستوك اللي تعطانا. يعني كنت خدام في ستوك دو مارشانديز، غنخدم على الستوك دو مارشانديز. كنت خدام بماتيير بروميير، غنخدم على الستوك ديال لي ماتيير بروميير. كذلك تعطاني ستوك برودوي فيني، نخدم على ستوك برودوي فيني. مزيان، كنديبيتيو ستوك ديال المارشانديز ولا ماتيير بروميير ولا برودوي فيني، وكنكريديتيو فارياسيون. هذه كتسمى لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. كنديروا لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال بلو مونطون دو ستوك فينال. مزيان، من بعد ما كندير لا كونستاتاسيون دو ستوك، كندير لا كونستيتيوسيون او لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون على ستوك فينال. مثلا انا كندير واحد ستوك فينال ديال 40 تلفازه، كندير مثلا في لا بروفيزيون كندير جوج ديال التلافز يقدروا يخسروا. هذه سيتي اون بروفيزيون، غادي ندير الثمن ديالها. مثلا كما كتلاحظوا 6 dotation d'exploitation pour provision pour dépréciation de l'actif circulant، وغادي ندير لو مونطون ديال لا بروفيزيون. يعني شحال غادي نخسر. مثلا جوج تلفازات دايرين 2000 درهم الوحده، غادي ندير جوج فوا 2000 درهم اللي هي 4000 درهم وغادي نحطها. وغادي نكريديتي واحد في هاد لي ستوك، يعني تعطاني ستوك دو مارشانديز ما يمكنش نديبيتي ستوك دو مارشانديز ونكريديتي لي ستوك الاخرين. ديبيتي ستوك دو مارشانديز غادي نكريديتي لا بروفيزيون سور لو ستوك دو مارشانديز. وبالنسبه لي ماتيير بروميير برودوي فيني لا، حتى الا تطلبوا مني، يعني على حسب الستوك اللي تعطاني انا في التمرين، وغادي ندير الثمن ديالو. في اللي بيلي غادي ندير كونستاتاسيون ولا كونستيتيوسيون دو لا بروفيزيون سور ستوك فينال. يعني اول مره كندير هاد لا بروفيزيون سور لو ستوك. مزيان، غادي ندوزو دابا نشوفوا لانولاسيون دو ستوك. حاجه واحده اخرى خصكم تعرفوها، باللي هاد الستوك هذا ما فيهش داك l'augmentation de la provision ou diminution de la provision. fait annulation de la provision, constatation de la provision. يعني فاش غادي نجي في 31 مثلا في 2011 درت واحد لا كونستاتاسيون، في 31 12 2011 خصني ضروري انولي لا بروفيزيون ونعاود نكونستاتي اون اوتر بروفيزيون سور ستوك ديال العام التالي عاوتاني العام اللي جاي. مزيان، يعني ما فيهش هو انولاسيون، ما فيهش عفوا augmentation de la provision ou la diminution. فيه هو لا كونستاتاسيون ولا لا كونستيتيوسيون، وفيه لانولاسيون. يعني فيه فاش اول مره كندير لا بروفيزيون، وفيه فاش كنساليها وكنعاود نحط بروفيزيون اخرى على السنه الجايه ان شاء الله. دابا بعد ما درنا واحد لا بروفيزيون في 31 12 مثلا في 2011، غادي تجيني 31 12 2012. شنو خصني ندير؟ خصني ندير لانولاسيون دو لا بروفيزيون. غادي نانولي لا بروفيزيون، غادي نعاود نديبيتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز مثلا، وغادي نكريديتي 7196 روبريز بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون. بالنسبه لانولاسيون غادي نديرها بنفس المونطون باش درت لا كونستاتاسيون، ما كيتبدلش، وكندير لو مونطون دو لا بروفيزيون، وفي اللي بيلي كنحط انولاسيون سور ستوك انيسيو. او لا على حساب الا كنت خدام بزاف ديال لي ستوك غادي ندير لي ستوك انيسيو، كنت خدام في واحد ستوك غادي ندير انولاسيون دو ستوك انيسيال. يعني هادشي باين. وباش نزيدو نبينو مزيان ونوضحو هادشي،
غنحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي نشرحوه مزيان، وان شاء الله كلشي غادي يبان. حتى اللي مازال ما واضح ليه شي حاجه غادي تبان ليه. ليكزارسيس دابليكاسيون على هذا الشكل هذا. قبل ما نبداو غادي نعطيو واحد الرومارك. قال لك au jour de l'inventaire si la valeur réelle du stock est inférieure à sa valeur comptable. يعني فاش كنجي مثلا انا عندي واحد ستوك مثلا كما قلت لكم حطيت فيه 40 ثلاجه او 40 تلفازه، وجيت هذه 40 تلفازه عندي في لا كونطابيليتي، واني فاش جيت درت لانفونتير اكسترا كونطابل، فاش جيت قلبت داكشي بصح ومشيت خرجت للستوك وضربت فيه دويره ولقيت مثلا غير 36 تلفازه، يعني راه كانوا عندي 40 لقيت غير 36. شحال هذيك راه ديك الربعه اللي خسرت، ديك الربعه اللي ما لقيتش، سي اون بروفيزيون، يعني باين. ندوزو ليكزامبل au 31/12/2015 l'inventaire extra comptable. يعني l'extra comptable امتى كندير l'inventaire extra comptable في 31/12 من كل سنه. مزيان. ديال واحد الشركه امين فورني، ديال واحد لونتربريز امين فورني ان ستوك دو مارشانديز de 40,000 dirhams pour lequel elle convient de constituer une provision de 10%. يعني عندي واحد ستوك ديال 40,000 درهم وغادي نكونستاتي، يعني انا نتوقع واحد لا بروفيزيون في هذا الستوك ديال 10%. كما كتلاحظوا الكوريجي غتكون على هذا الشكل هذا. ستوك هو 40,000 درهم. شحال هي لا بروفيزيون؟ شحال كتمثل لا بروفيزيون؟ كتمثل 10%. يعني غادي نضرب 40,000 درهم فوا 10% تعطيني 4000 درهم. ديك 4000 درهم سي لو مونطون دو لا بروفيزيون. اكريتور كونطابل تكون على هذا الشكل هذا. في 31/12/2015 كما كتلاحظوا 31/12 كنديروه دائما في طرافو دانفونتير، يعني سوا لي زامورتيسمون، لي بروفيزيون، لا ريغولاريزاسيون دي شارجي برودوي، اوسي لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. يعني في 31/12 في كل سنه، ما نلقاش في شهر 4 ولا شهر 5، في 31/12 في كل سنه. غادي نديبيتي لا كلاس 6 لي شارج 61961 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك 4000 درهم، وغادي نكريديتي لا كلاس 3 3911 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز. كما قلت لكم لو مونطون 4000 درهم. في الليبيلي غادي نحط كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون، كنظن هادشي باين. من بعد غادي ندوزو للرياجستمون دو لا بروفيزيون. À l'inventaire, on annule l'ancienne provision, puis on comptabilise la provision de l'exercice. يعني أنا مطالب في نهاية كل سنة أو في الانفونتير ديال كل سنة في كل 31/12 من كل سنة ندير لانولاسيون دو لا بروفيزيون، نحيد لا بروفيزيون ديال داك العام ونعاود نكونطابيليزي أو نعاود ندير لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون ديال العام الجاي. مثلا انا هنا في 31/12/2015 درت لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون، يعني هاد لا بروفيزيون هذا راه درتها على 2016. يعني فاش غتوصل 31/12/2016 خصني انولي هاد لا بروفيزيون هادي، غادي ندير انولاسيون دو لا بروفيزيون بنفس الثمن ديال 4000 درهم، بنفس الثمن 4000 درهم، ونعاود ندير لا كونستاتاسيون ديال واحد لا بروفيزيون غتكون في 2017 عاوتاني. يعني كنظن هادشي باين. ندوزو نفهمو مزيان. جينا عاوتاني قالوا لينا او 31/12/2016 لانفونتير فيزيك، يعني هادشي راه سويفي لداك ليكزارسيس دابليكاسيون اللي كنا دايرين في لاباج السابقه. يعني في او 31/12/2016 انا عاوتاني جيت ل 31/12/2016 لانفونتير فيزيك او لا نفس السميه اكسترا كونطابل اللي كيدار في 31/12/2016 في ressortir un stock de marchandises de 100,000 درهم. يعني شحال كان عندي في الاول في لا بروفيزيون، شحال كان عفوا عندي في داك الستوك الاول؟ كانت عندي غير 40,000 pour lequel il faut constituer une provision pour dépréciation de 20,000. nouvelle provision، يعني هاد لا نوفيل بروفيزيون هادي تعطات 20,000، ولونسيان بروفيزيون الا كنتو عاقلين عليها 4000. شنو غادي ندير انا دابا في 31/12/2016؟ في 31/12/2016 قبل ما ندير لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون ديال سنه 2000 قبل ما ندير لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون في 31/12/2016 غادي ندير بعدا لانولاسيون دو لا بروفيزيون اللي كنت درتها في 31/12/2015. كيفاش؟ غادي نديبيتي 3911 لا كلاس 3 وغادي نكريديتي روبريز. فاش كنكريديتي روبريز سي اون انولاسيون دو لا بروفيزيون ديال 2015. مزيان. وغادي نحط المونطون ديال 4000 درهم.
من بعد ما ندير هاد الكتابه هادي، انا دابا انا تخلصت من لا بروفيزيون اللي كنت درتها على الستوك ديال 2015. دابا غادي نجي نشوف ستوك ديال 2016. 2016 ما حدو ما قال لي هنا كونستاتي لو ستوك، يعني ما غاديش ندير لا كونستاتاسيون دو ستوك، غندير غير لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون سور لو ستوك فينال. كيفاش؟ يعني دابا هذا هو لو ستوك فينال، هاد 100,000 درهم هي لو ستوك فينال. هاد 100,000 درهم هادي فيها واحد 20,000 اللي هي واحد لا بروفيزيون اللي كتمثل لينا واحد الخساره، خصنا نديروها ونديروا لها لا كونستاتاسيون في 2016. غادي نجي نفس التاريخ 31/12/2016 لحقاش انا راني في لانفونتير فيزيك في 31/12/2016. غادي نديبيتي لا كلاس 61961 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون sur provision pour dépréciation دي ستوك ب20,000 درهم. كما كتلاحظوا راه تبدل لو مونطون، ولا 20,000 درهم. كنت درت 4,000 درهم في الاول، دابا 20,000 درهم لان انا دابا كنخدم في 2016. وغادي غادي نكريديتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز 3911، وغادي ندير نفس المونطون اللي هو 20,000. وغادي نكريديتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز اللي بلي كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون على 2016. وإلا لاحظتوا واحد الرومارك لتحت، اون كا دو بلو فالي on ne passe aucune écriture selon le principe de prudence. اللي مازال ما عرف لو برانسيب دو برودونس ارجع لانتروديكسيون جينيرال اللي كنا درنا في لابارتي الاولى على لي بروفيزيون، يعرف شنو هي، يعرف شنو هو البرانسيب دو بريدونس. يعني اون كا دو بلو فالي في واحد الحاله فاش ما كنلقاش انا لا بروفيزيون، اولا فاش مثلا انا كنت حاط مثلا درت في الستوك ديالي مثلا كما كتلاحظوا تما 100,000 درهم، وجيت لقيتو مثلا داير 120,000 درهم، راه تزاد، يعني تما ما عنديش لا بروفيزيون. نتمنى هادشي يكون واضح. الى هنا تنتهي الحلقه ديالنا. ان شاء الله مره اخرى نديرو لكم درس على لي كريونس، ومن بعد ان شاء الله ندوزو لي تي بي تي في بي، وان شاء الله نساليو كلشي ونحاولوا نخدموا دي زيكزامان. يعني ما نطلبوا منكم غير تدعمونا بجيم واشتراك وتبارطاجيو مع اصحابكم، لاننا كنحاولوا يعني هادشي ديال 2 دقائق 3 دقائق ما كنبغيوش نديروه، كنحاولوا نكبروا لكم شويه الفيديو، نحاولوا نكثروا لكم زانفورماسيون تنشرحوا بالدارجه غير باش تفهموا. وكنشكركم بزاف على المشاهده والدعم ديالكم. الى اللقاء ان شاء الله، حتى حلقه اخرى ان شاء الله. الى اللقاء، الله يعاونكم.